ده عداد الإصابات اللي بننتظره كل يوم. إيه العداد بقى؟ بيقول إيه؟ بيقول 178، يعني رجعنا زيادات تاني كبيرة، رجعنا نتزايد تاني. القفزات لم تعد إلى أسفل، القفزات عادت إلى أعلى من جديد. صحيح الوفيات في انخفاض، لأنه كنا يعني بنلعب ما بين 18 19 20 21 22، بقينا 11 وفيات، والإصابات 178. احنا كنا انخفضنا تحت المية ل 89، وكنا بنقول بقى هيستمر الانخفاض إلى أن نصل إلى الصفر. للأسف قفزنا تاني فوق المية، وبنقفز تاني. أكثر ما أخشاه إن احنا نطلع فوق 200 ونبتدي الصعود المميت والقاتل اللي دول أوروبا دلوقتي بيعانوا منه، وعندهم المحاذير والمخاوف، وبدأوا ياخدوا خطوات شبيهة بالتي اتخذوها من قبل. العداد النهارده جرس إنذار مخيف، والكرة في ملعب المواطن اللي بدأ يتخلى عن الكمامات. الصيدليات النهارده بنكلمهم، كنا هنعمل يعني بنتكلم في موضوع الكمامات، فقالوا الكمامات مش مختفية ولا حاجة، لكن الطلب عليها قل. فاندهشت جدا، ازاي الطلب على الكمامات يقل؟ احنا كسرنا حتى ال 100,000، بقينا 100,041. ده إجمالي، العداد بقى الإجمالي. فهل المواطن اللي تخلى عن الكمامة أو استهان بالكمامة، واللي تخلى عن الكمامة يعني ربما يكون أهون من اللي استهان بيها؟ استهان يعني إيه؟ بيلبسها كده، يحطها في دقنه، يحطها في جيبه، يحطها جنبه وهو قاعد، بيعملها ميدالية، نظارة، بيلعب بيها وهو طول ما هو قاعد. مع إنه استخدام اليد الكتير قلنا استخدم الضوابط الاحترازية على إنها وسيلة حياة لا تتوقف. التباعد، الكمامات اللي هي النصائح اللي بقت مملة، لكن ما يهمش، استحمل الملل شوية أفضل من إنك تذهب أنت وأبنائك في تجارب مميتة وترجع تاني تبقى عندك حالة الخوف، حالة الفزع، حالة الهلع. وبعدين كمان مع تزايد الإصابات هتبتدي الناس في الخارج حتى تبص لنا إنه مصر لسه عندها إصابات، وإحنا بنقول يا ريت بقى نبتدي نجتذب السياحة من تاني في ظل ضوابط احترازية، ونقنع العالم إن مصر في سبيلها إلى تخفيض عدد الإصابات، يبقى الصفر أو محيط الصفر 10 20. إنما كده قفزنا تاني داخلين على ال 200.